الدرس الأخير الخامس والأخير من دورة الفلسفة اليونانية للمستوى الأول. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم من الأيام كان في شخص اسمه فيثاغورس. فيثاغورس كان وقتها يتمشى بالسوق، واحدة من الأسواق، وهو كان طبعا تابع لليونان الشرقية. فيثاغورس كان عايش في اليونان الشرقية اللي هي أيونيا، وطبعا أصوله قلت لكم إن أصوله لبنانية. فيثاغورس كان وقتها بيوم من الأيام يتمشى بأحد الأسواق، فلفت انتباهه شيء. شلون بدأت القضية كلها مع الفلسفة الفيثاغورية؟ لفت انتباهه شيء معين. مريم أحد دكاكين الحدادة، فسمع طرقات الحداد على استخدام المطرقة على الحديد، فالتفت حق شيء اسمه الإيقاع، الصوت، النغمة. فاستوقف الحداد ودخل دكانه وطلب منه يطلق على معادن أخرى أو باستخدام مطارق أخرى، وقاعد يلاحظ النغمات اللي تطلع والإيقاعات اللي تطلع. ومنها من هالقصة ومن هاللحظة بدأ خلينا نقول الجنون مع فيثاغورس. فيثاغورس لاحظ أن أساس التجربة اللي شافها بالحداد أو عند الحداد هي الإيقاع. احنا كشعراء، الشعراء يفهموني ويعرفون الصوت بالنسبة لك لما تيجي تكتب القصيدة شو تسميه؟ ما تسميه وزن أو إيقاع؟ شو الفرق بين الوزن والإيقاع؟ مجرد معلومة جانبية. الوزن هو قالب إيقاعي، أما الإيقاع فهو خارج عن الوزن، شيء أشمل من الوزن. ببساطة شديدة نتخيل أن هذا بيت كامل، الصالة الحين أو هذا المكان اللي احنا واقفين فيه تابع للبيت. البيت الكامل هذا إيقاع، أما الوزن فهو الصالة، أي قالب إيقاعي معين، جزء من الإيقاع. نقدر نقول أن كل وزن هو إيقاع، بس مو كل إيقاع وزن. الإيقاع أشمل من الوزن أكثر. عرفتم شلون؟ طيب الإيقاع هذا إذا حبينا نترجمه مثل ما سوى فيثاغورس، باختصار شديد ترجمه إلى ما اسماه العدد. شاف أن الإيقاعات في الواقع هي عبارة عن أعداد. شاف أن هذه النغمات كلها عبارة عن أعداد. لو تمسكون الآلة الموسيقية راح تشوفون أن مفتاح السلم الموسيقي اللي سموه أوكتاف، السلم الموسيقي سموه أوكتاف في المدرسة الفيثاغورية. مفتاح السلم الموسيقي هو المفتاح صول مثلا. بين كل وتر ووتر ثاني أو نغمة ونغمة ثانية شو الاختلاف يكون؟ بالعدد. هذه النغمة رقمها كذي، هذه النغمة رقمها كذي، مفتاح صول رقمه كذي. فقسموا كل شيء إلى أرقام، ويوم شافوا انعكاس هذا الشيء على حركة الكواكب، على الوجود المحيط، على العالم اللي قاعد يشوفونه، العالم الخارجي، لاحظوا أن هناك نظام في حركة الكواكب، نظام صارم لا يمكن كسره، والحركة ما بين الكواكب مستمرة وفق نظام معين. وشافوا أن هناك سرعات مختلفة متفاوتة ما بين الأجرام السماوية. في جرم سماوي سرعته كبيرة، في حين في أجرام سماوية سرعتها أقل. فقالوا هذا أيضا أوكتاف، انعكاس
للسلم الموسيقي أو العدد. فبالتالي أيضا هذه النغمات السماوية اللي قاعد تصدر عن حركة الأجرام السماوية مع بعضها البعض بسرعة متفاوتة ومختلفة ما بينها وبين بعضها، أيضا قسموها إلى أعداد وعكسوا عليها فكرة العدد. ما هو العدد؟ العدد هو المبدأ. اللوغوس عند الفيثاغوريين شنو؟ العدد. العدد هو المبدأ. هذه الفكرة اختلفوا حوالينها بطريقتين، اختلفوا في فهمها. هل المقصود بأن المبدأ هو العدد أن كل شيء في جوهر عدد، أي أن كل شيء عدد، أم أن كل شيء هو في الواقع يحاكي العدد، محاكاة للعدد؟ اختلفوا في فهم النقطة هذه بهالطريقتين. يا أرسطو، راح أحل لكم المسألة هذه. يا أرسطو مثلا فرق ما بين العدد عند فيثاغورس والعدد عند أفلاطون. قال إن العدد عند فيثاغورس وعند مدرسته الفيثاغورية الكبيرة والطويلة والعريقة معناته جوهر الأشياء، أي أن كل شيء هو عدد في الواقع، جوهر عدد. في حين أن العدد عند أفلاطون مفارق للأشياء، أي أن الأشياء مخلوقة أو موجودة وفقا لمثل مفارقة لها في الواقع. فمثلا هذه الطاولة اللي قدامكم، أو هذه الكاميرا، أو هذه اللوحة، أو حتى أنا اللي قدامكم واقف، في الواقع أنا موجود وفقا لصورة موجودة فوق لي أنا في مكان اسمه عالم المثل. هذه الطاولة في صورة لها موجودة فوق. إيه هي ذيك الصورة؟ أي الحقيقية؟ هذه مجرد محاكاة، انعكاس، بالضبط نفس لما توقف قدام المنظرة. الصورة اللي بالمنظرة محاكاة وانعكاس لك أنت، في حين أن أنت اللي قاعد تمثل الحقيقة وليس اللي بالمنظرة. فقالوا هذا الفرق، أرسطو قال هذا الفرق ما بين فكرة العدد عند الفيثاغوريين وفكرة العدد عند أفلاطون. طبعا بالنسبة لنا أو بالنسبة لعبد الرحمن بدوي حتى اللي كتب كتاب ربيع الفكر اليوناني اللي انتم قريتوه، الفكرتين تؤديان إلى نفس المعنى. فالفكرة الأولى أن جوهر كل شيء هو العدد، أوكي فهمناها. الفكرة الثانية أن كل شيء هو موجود كمحاكاة للمثل الأعلى اللي هو العدد، أيضا نفس الموضوع. بالتالي هذا وهم والعدد هو الحقيقة باختصار شديد. فنفس الفكرة هي أنا أقول لكم أن الاختلاف فقط صار أن الحقيقة هل مندمجة مع هذا الشيء أم مفارقة لهذا الشيء؟ هل هذا الشيء وهم أم أن هذا الشيء وجود؟ فقط هذا الاختلاف، أي أن الاختلاف في الواقع مو بالعدد ولا بالجوهر، إنما الاختلاف هو في الوجود. هل هذا الشيء موجود هناك أو أن الحقيقة مندمجة مع نفس المكان اللي احنا قاعد نشوفه؟ شلون تكون الأعداد جوهر الأشياء؟ هذا السؤال ينطرح علينا بعد النقطة اللي فكرنا فيها. إذا كانت الأعداد مفارقة للأشياء أو مندمجة ومتحدة وتمثل جوهر الأشياء، في كلتا الحالتين قلنا النتيجة واحدة. طيب شلون تكون الأعداد جوهر الأشياء؟ في الحالة الأولى اللي قالوها مثلا قالها أفلاطون أن العدد مفارق للشيء، في الواقع العدد هني قاعد يمثل شيء اسمه الصورة، في حين أن في الحالة الثانية أن العدد حالف الشيء أو يمثل جوهر الشيء، قاعد يمثل العدد هني الهيولة والصورة. شنو هي الصورة؟ شنو هي الهيولة؟ هذه مصطلحات فلسفية. الصورة، الهيولة. شنو هي الصورة وشنو هي الهيولة؟ هذه المصطلحات راح تقرونها وايد وتشوفونها وايد مع أفلاطون وأرسطو لما نوصل عندهم. باختصار شديد، الهيولة هي المادة المحضة. المادة المحضة. تخيلوا هذه الطاولة من شنو مصنوعة؟ خشب، صح؟
راح تمسك الخشب هذا بغض النظر عن موضوع الطاولة، بغض النظر عن أن موضوع هذا الخشب أو شكل هذا الخشب هو طاولة، أو أن هذا الخشب يشكل طاولة. راح تمسك هذا الخشب بحالته المحضة، بحالته البحتة، إنه مادة خالصة. تطلع معك فكرة؟ هل في فكرة؟ لا. ما في فكرة. مجرد مادة محضة، بمعنى ما لها معنى. وهذه محضة يعني صماء؟ محضة يعني خلينا نقول بشدتها. عرفت شلون؟ اي عرفت شلون؟ خالصة، ما لها معنى، فقط مادة، لا شكل، لا موضوع، لا هدف، لا غاية، بس كتلة خشب. كتلة خالصة. عرفتوا شلون؟ هذه هيولة، هذه هي الهيولة، المادة الخالصة. شلون صارت طاولة؟ لما اتحدت مع الصورة. فالطاولة هذه أو هذا اللي قدامي صورة. هيولا شنو؟ خشب. الهيولة بنفس الأصل؟ لا، الصورة هي الأصل. حسين، إذا اختلطت مع شيء أو هو انعكاس لنا. شلون؟ الحين هذا الخشب لما تتحد مثلا تتسوى وتنشر وهذا تكون الصورة مالتها أو أن هي بنظرتي لها هي الصورة. شوف هذا الفرق ما بين أرسطو وأفلاطون على فكرة. أفلاطون قال حتى لما تسوي هذه صح صورته طاولة، بس الطاولة الصجية الأصلية اللي هي الصورة نفسها مو هني موجودة فوق، هذه محاكاة. أرسطو قال لا، هذه الصورة وهذه الهيولة. دماغ يعني هذه الصورة وهذه الهيولة قدامك، ما في شيء هناك برا اسمه عالم المثل موجودة فيه كل شيء. لا، هذا هني قدامي كل شيء. هني صار الاختلاف أو الرأيين اللي قلناهم توه، أن هل العدد جوهر الشيء أم أن الأشياء محاكاة للعدد، أي أن مفارق للشيء. يميلون المؤرخين والفلاسفة إلى الرأي الثاني، أن ينسبون أكثر إلى الفيثاغوريين، اللي هو أن الرأي الفيثاغوري في هذه المسألة أن العدد يمثل هيولة وصورة في الواقع. هيولة وصورة. انتم الحين فهمتوا شنو الفرق بين الهيولة والصورة؟ فينسبون رأي الفيثاغوريين إلى فكرة الهيولة والصورة مع بعض من منطلق شنو؟ قالوا ان هناك أبيرون، الأبيرون تذكرونه صح؟ لا محدود. وهناك بيرس. الأبيرون اللي انتم تفضلتوا فيه وقلتوا لا محدود وفقا للي قاله أنكسيمندريس، هم يسمونه هني الأبيرون الشيء القابل. بمعنى شنو؟ الشيء القابل للتحول أو قابل لحلول الصورة أو قابل لأي شيء. كلمة قابل مفتوحة على كل الاحتمالات. الشيء القابل. أما البيرس فهو العلاقة ما بين الأشياء. العلاقة ما بين الأشياء. بمعنى الحين شو العلاقة ما بين الطاولة وحسين؟ فكر. حسين شنو؟ حاط عليها كتاب. ففي علاقة ما بين الطاولة وحسين. صح؟ شو العلاقة ما بين القلم وأنا؟ استخدمه في الكتابة. ففي علاقة، في احتكاك مباشر ما بيني وبين هذا الشيء.
هذا ترجموه الى عمليات رياضيه في الواقع. اعطيكم مثال شلون تفكرون بالرياضيات. من يقدر يحط قدامي علاقه رياضيه او عمليه رياضيه؟ ابسط عمليه رياضيه خلينا نقول 1 زائد 1 يساوي 2. 1 عنصر شيء، 1 عنصر شيء، زائد هو العلاقه ما بينهم، بيس. فهمتوا؟ بناء على هذه الفكره قالوا لا، فيثاغورس ومدرسته تقول بالرأي الثاني وهو الأرجح أن العدد يمثل الهيولة والصورة. هني الناتج طلع عندي عدد 2، صح ولا لا؟ بس الناتج هذا شلون طلع وياي؟ ما طلع من جراء هيولة وصورة، علاقة ما بين أشياء بعضها البعض، أبيرون وبيرس، صح ولا لا؟ شيء قابل، الواحد كان قابل للإضافة، عرفت شلون؟ وبيرس علاقة ما بين أشياء زائد اللي هي الإضافة، اللي هي حققت الزيادة على الواحد أو الإضافة على هذا الواحد على هذا الشيء، فبالتالي صدر عندي الرقم 2. بس أزيد على كلام تعريف العلم العلاقة بين الأشياء. أي. تعريف العلم. أي. لو يدرك العلاقة بين الأشياء فهذا شنو علم؟ علم هذا يعطيك إياه علم. هذا علم طلع يعني أنا ما قاعد أعطيتك معادلة رياضية منطقية، عملية رياضية ومنطقية. طيب المنطق علم والرياضيات علم. ما طلعت برا العلمية. شنو السبب اللي كانوا يقولون اول شيء ان فيثاغورس كان يشوف ان الاعداد هي جوهر من نفسها مو الموضوع علاقه؟ طيب لا، المؤرخين اليوم قالوا حق فيثاغورس انقسموا بهالرايين، وهذا سؤال فعلا يصدر ان انت تقول الاعداد هي جوهر الشيء. طيب هل الاعداد هي الصوره ام الاعداد هي الصوره والهيولة؟ هل الاعداد جوهر الاشياء ام الاعداد مفارقه للاشياء؟ عرفت شلون؟ شنو تقصد بهالكلام؟ هذا الجواب اللي توصلوا له مؤرخين الفلسفه الفيثاغوريه. لاحظوا فكره ارتباط العدد مع المذاهب القديمه. شنو قلت لكم في المحاضره الاولى اذا تذكرون؟ مو قلت لكم ان هناك جوانب فلسفيه مرتبطه في الواقع بالاساطير الشرقيه والافكار الشرقيه؟ لما تكلمنا عن موضوع ارتباط الفلسفه او ولاده الفلسفه، هل ولدت بارضيه يونانيه محضه ولا كانت منطلقه من خلينا نقول رواسب قديمه؟ في الواقع هذا موجود في كثير من الانساق الفكريه الدينيه الشرقيه اللي كانت تحديدا في الهند وفي العراق القديم، خاصه سومر وغيرها من الحضارات العراقيه، حيث ان كان كل اله له عدد معين، فالعدد الفلاني يرمز للاله الفلاني. في كثير من الاحيان منحوتاتهم او الرسوم اللي كانوا يرسمونها اللي هي عباره عن الاختار القديمه كانوا يعبرون عن الاله بدون ما يرسمونه، كانوا يحطون مربعات بعدد العدد اللي هو او بالعدد اللي يمثل هذا الاله، اللي يرمز لهذا الاله. فمثلا اله رمزه 18 كانوا يحطون 18 مربع، فلما تقرا وتعد المربعات 18 مربع تدري ان هني الاله الفلاني او اله القمر مثلا على سبيل المثال. فالفكره هذه موجوده في العراق في الحضارات القديمه اولى الحضارات، وموجوده عند الفيثاغوريين اللي هم تاثروا في التيارات الشرقيه القديمه. لا مفارقه يمكن تكون مثل النكته، العدد مبين ذاك الوقت عندهم ابو علي له قداسه. نعم. ربطه هذا الحين بهالوقت العدد ما صار له قداسه، من مثل لما تشتغل بشركه ويفنشونك في واحد بيواسيك يقول لك يو ار جاست ا نمبر ان ذيس كمباني، يعني انت مجرد عدد. هل تعتقد ان هذه فكاهه اللي قاعد تقولها؟ المقارنه صارت فكاهه. صدقني المقدس لا، انت قاعد تحط ايدك على جرح غزير جدا. هو قصد انه مو مساله شخصيه، انت قاعد تحط ايدك على جرح لا غزير يعني جدا. عدد. اقول لك هذه من وين جت؟ خليني اقول لك هذه من وين جت. التيارات القديمه كلها تحديدا كانت تؤمن بالرمزيه
تؤمن بالرموز. عشان كذي كان في اديان. الحاله الانسانيه الاصليه الفطريه اديان. من اوائل التاريخ الانسان كان يؤمن بان هناك اله، بغض النظر انه عبد البقره ولا عبد الجاموسه ولا عبد الشمس ولا عبد الله ولا عبد منه، كان موجود عند الاله الانسان، مجرد انه كان يعبر عنه برموز. كل شيء كان بالنسبه له رموز. فلا قداسه. لما جت الحداثه ويا الفكر الحداثي، في الواقع لما يا الفكر الحداثي يلغي الرمزيه من حياه الانسان، يا يخلص الانسان من الرمز، يا يبي يشيل الرمز، يبي يمحي الرمز. فبالتالي ضاع الاديان. فضاعت الاديان وضاع الانسان فعلا. لان انكشف الانسان ما قام يحس بمعنى. ما قام يحس في اسرار بحياته، في الغاز بحياته، في هدف بحياته. ما في شيء يعبر عن الانسان، وما في شيء الانسان يعبر عنه غير حياه سطحيه جدا ما لها اي معنى. فهمتوا؟ فاللي انت قاعد تقوله كلام عميق وجرح عميق غزير جدا بالواقع. صح هي فكاهه، لكن بنفس الوقت جرح غزير على نظام المضحك المبكي انت قاعد تقوله. عرفت شلون؟ طيب بالنسبه للاعداد، يوم قسموا الاعداد ايضا الى قسمين: فردي وزوجي. الفردي محدود، اي ان لا يقبل القسمه. اما الزوجي فهو لا محدود. ليش؟ لانه قابل للقسمه. طيب راحوا وربطوا هذه الفكره بالوجود، لان احنا قلنا المبدا عندهم اي مبدا الوجود ومبدا كل شيء هو العدد، صح ولا لا؟ فربطوا هذه الفكره بالوجود، فقالوا ان الوجود طالما الجوهره عدد والعدد منقسم، اذا الوجود ذو طبيعه ثنائيه. كيف ذو طبيعه ثنائيه؟ كل العوامل المتعارضه مع بعضها البعض اللي هي تقودنا الى ثنائيه، مثل الخير والشر، مذكر والمؤنث، ليل نهار، نور ظلمه، يمين يسار والى اخره. كل التعارضات هي في الواقع محتوات في هذا الوجود ذو الطبيعه الثنائيه، ويعبروا عن هذه الطبيعه الثنائيه المتكامله مع بعضها، اي الاشياء اللي تكمل بعضها البعض. ما كانوا يشوفونها، لاحظ، ما كانوا يشوفونها على انها تناقضات، بمعنى هناك نور وهناك ظلام، بس ما كانوا يشوفونها بالطريقه الدارجه ان النور ضد الظلمه. يكمل. كانوا يشوفونها الظلمه هي درجه اخفت للنور. عرفت شلون؟ الباطل غياب للحق. عرفت شلون؟ الشر درجه قليله جدا من الخير، وهلم وجر. فما كانوا يشوفونها حاله ضديه. عرفت شلون؟ انما حاله مثل اللي انت قلت عنها مكمله. فهذه التكاملات اللي صارت كلها بالوجود عبروا عنها في الواقع بالرقم 10، اللي هو كان عندهم تمام الارقام وكمال الارقام. وبناء على هذا الرقم 10 قسموا التعارضات الى 10 انواع او 10 تعارضات: محدود ولا محدود، فردي زوجي، وحده وتعدد، مستقيم ومنحني، مذكر ومؤنث، مربع ومستطيل، النور والظلمه، الخير والشر، الساكن والمتحرك، اليمين واليسار. طيب هذه 10 انواع من التعارضات. خلينا نشوف آراء المؤرخين اللي انقالت على هالتعارضات. في الواقع آراء مختلفة. ناس قالوا ان فيثاغورس نفسه أي المد الأول أو المرحلة الأولى أو المدرسة الأولى لفيثاغورس ما قالت القضايا. فيثاغورس وجماعته اللي كانوا محيطين فيه، أي الصفوة الأولى في المدرسة الفيثاغورية،
ما قالوا بالفكرة، إنما قالوا فقط إن الأصل أو المبدأ هو العدد، وكانوا يعنون فيه حسابيا أو رقميا فقط لا غير. أما التعبير الرمزي عن هذه الأعداد زوجي وفردي، فبالتالي خير وشر وثابت ومتحرك، هذا يا بعدين يا على إيد المدرسة الفيثاغورية المتأخرة، التيار الفيثاغوري المتأخر اللي هو زعيمه كان واحد ينقال له فيلولاوس. في ناس قالت ان الاصل هو الوحده، الصوره، ومن هذه الوحده نشأ التعدد. قالت الاصل هو الوحده، بينما الثنائيه يعني الزوجي ثيوله وصوره، خير وشر، فبالتالي الخير والشر موجودين في كل شيء، مرتبطين بكل شيء ارتباط وثيق. هذا رأي. في رأي آخر قال لا، قال ان الزوجي هو الاصل، الثنائيه هي الاصل، ومن الثنائيه يتصارع، انفصلت الوحدات عن بعضها البعض، فصار عندنا وحده، ووحده هني ووحده هني، فبالتالي فهمنا الفردي. عرفت شلون؟ في ناس قالت لا، قالت احنا نعتبر العدد اعتبار هندسي لا رقمي لا حسابي. كيف يعني اعتبار هندسي؟ اعتبار هندسي يعني الرقم واحد بداية، صح؟ بداية الهندسة النقطة. الرقم اثنين المرحلة التي تلي النقطة. شنو التي تلي النقطة؟ الخط اللي هو عبارة عن نقطة مسحوبة إلى نقطة ثانية، التقاء ما بين أو اتصال ما بين نقطتين. وراح نكمل الفكرة هذه في الدقيقتين يعني. طيب قالوا بالتالي احنا اعتبارنا للعدد هو اعتبار هندسي لا اعتبار عددي فقط أو رقمي. أما الرأي المرجح لهذه الفكرة فهو اللي قالوا ونسبوه لي فيثاغورس، المدرسة الأصلية، المد الأول والتيار الأول للمدرسة الفيثاغورية، إلى أن الأعداد هي حسابية فقط. ليش؟ خلينا ناخذ تطبيق عملي على الكلام اللي قال ونربطه بالتعاوضات ونشوف هل يمشي هالكلام ولا ما يمشي. خلينا نشوفه مع بعض. شوفوا معي بتطبيق تجربة أنا سويتها، تقدرون انتم اي واحد منكم يسويها. خواص الاعداد نفسها والعلاقات ما بينها. لاحظوا العمليه المبدئيه دائما الطبيعيه عندنا احنا كبشر هي عمليه الجمع والطرح. انت لما تدش مكان ما تضرب الاعداد بعضها البعض، تجمع كرسي كرسيين ثلاثه اربعه، صح ولا لا؟ تقوم تعد. فالجمع عندك عمليه طبيعيه بديهيه جدا. كذلك الطرح اللي هو النفي للجمع. في عملية الجمع والطرح إذا جمعنا عنصرين من نفس النوع، أي فردي زائد فردي أو زوجي زائد زوجي، فالنتيجة في كلتا الحالتين زوجية. أما إذا جمعنا عنصرين من عناصر مختلفة أو من أنواع مختلفة، كأن أجمع فردي زائد زوجي، فالنتيجة فردية. ماشي؟ خلينا نحول هذه المعادلات الرياضية أو الكلام الرياضي إلى الكلام الرمزي ونتعامل بالرموز رياضية. خلينا نشوف شنو يطلع ويانا. قلنا فردي زائد فردي يساوي زوجي، صح؟ طيب ايش قال؟ شنو الرموز المعبرة عن الفرد أو الفردية؟ شنو قال؟ وحدة، صح؟ يمين، بعد نور، رباط، خير، نقطة، بعد متحرك، ثابت أو ساكن،
ايضا فردي، ايضا وحده زائد وحده، يمين زائد يمين، نور زائد نور، خير زائد خير، نقطة زائد نقطة، ثابت زائد ثابت. هنشوف شنو النتائج اللي تطلع ويانا. زوجية النتيجة صح؟ وحدة زائد وحدة يساوي تعدد. هذه صح. وحدة أضيفها على وحدة يعطيني تعدد، صح. يمين زائد يمين يساوي يسار. زين. نور زائد نور يساوي ظلمة. زين. خير زائد خير يساوي شر.